الحمد لله رب العالمين على أكل الناس. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أبدأ المناظرة مباشرة بسؤال صاروخي وأتحداه أن يجيب في إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه. أسأله سؤال مباشر ويعني أترجى الشيعة أن يجعلوه يجاوب ولن يجاوب، أنا أعلم ذلك لأنه سيهزم في أول دقيقة. ألا وهو السيدة المسلمة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق كان كافرا أم مسلما؟ كان كافرا أم مسلما؟ وانتهت المناظرة. تفضل. نعم انتهى. الآن 10 دقائق لي. تفضل جاوب. تفضل جاوب. لا ولا تقاطعني كما تفضل جاوب. تفضل جاوب. تفضل جاوب. لا أنا لا أجيبك حتى تعطيني هذا من عندك أن لا تقاطعني. اتفضل جاوب بس تجاوب. أنا أجيبك ولكن هل اتفضل جاوب وخد ال10 دقايق. أعطي قولك. تفضل جاوب وخد ال10 دقايق. لا أبدا. تفضل. السيدة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق هل هذا كان مسلما أم كافرا؟ بس مش عايز السؤال ده. تفضل. إذا أنا انتهت المناظرة. بالجواب فليس لك حق المقاطعة. اتفضل جاوب. هذا الكلام اتفضل جاوب. ما فيش مشكلة بس اتفضل جاوب. تتعهد. أعطيتك 9 دقايق. اتفضل جاوب. اتفضل جاوب. أشكرك بارك الله بك. أحسنتم وبوركت. مشاهدينا الكرام، ما هو سألنا فجوابه جدا سهل. فالرجل بل يريد، إذا هو يريد أن يثبت لنا إسلام أبي بكر الظاهري كما كان لكثير من المنافقين أنهم كانوا يعاملون معاملة المسلمين فينكحون وينكحون ويرثون ويورثون، فنحن لا ننكر ذلك. وهذا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. انتهت المناظرة. امشي يلا. امشي يلا. امشي يلا. انت بتتكلم في اسلام يلا. انت بتتكلم في اسلام. بتتكلم في اسلام. تقول اسلام ظاهري. انت ما كلمت في الايمان. شيخكم لا يفرق. الان ظهر الحق ولله الحمد والمنه. هو ده اللي انا عايزه. عايزك صاغرا. اقسم بالله انا صابر عليك من اول امس حتى تكون صاغرا. الان انت تتكلم في الاسلام الظاهري. انت لم تتكلم عن الايمان. نحن نتكلم عن الاسلام. نحن نتكلم عن الإسلام. نتكلم عن الإسلام. عن الإسلام الإسلام. نحن نتكلم عن الإسلام. أسماء بنت عميس. أسماء بنت عميس. أسماء بنت عميس. سقط. الآن بقى أصبح هناك إسلام ظاهري وإسلام باطني. هل أسماء بنت عميس؟ والله ما سيبك. والله لا خليك طفل صغير. أنا ساكت عليك أساسا. أنا ساكت عليك. والله أنا ساكت عليك من أول أمس يا نصاب يا حرامي. ساكت عليك من أول أمس. وفي أول المناظرة أخطأت في عمر بن الخطاب ومررتها، وأمس برضو مررتها عندما تكلمت معي وسجلت التسجيل على أني أهرب، وأنت الذي تعلم أنك تهرب. نحن لا نتكلم عن الإسلام ظاهريا. نحن لا نتكلم عن الإسلام ظاهريا، فالباطن لا يعلمه إلا الله عز وجل. فنحن نتكلم. وسألتك سؤال وأنهيت. هل الله عز وجل أخبر بأن باطن أبو بكر الصديق نفاقا؟ تفضل. فين؟ اتفضل. أولا تقر أمام الناس. الآن تقر أمام الناس أن السيدة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق كان مسلما. هل تقر بذلك؟ الرجل لا يفرق بين الإيمان وبين الإسلام. المناظرة يا أحبة. الجواب. اتفضل الجواب. اتفضل. هذا من أدبك يا أيها العمري. ده من أدبك. ده أنا هديك ب60 جزمة يا أوسخ جزمة. امشي يلا. انتهت المناظرة. امشي يلا. امشي يا ابن الجزمة. شوف بقى أكتر من كده. امشي يا ابن الجزمة. يلا اقفلوا عليه. امشي يا ابن الجزمة. امشي. لا والله ما اصبر. خلاص نرفزني خلاص.